جميل بشاب مش معقول يا حبيبي. فيلم واحد اشتغلتيه معاه؟ في فيلم العيب، كان العيب. قبل ما اسافر على طول. و في الواقع يمكن جلال مش واخد باله، بس يعني انا كنت قررت اسافر مع اسماعيل، لكن مش للهجره او لسنين طويله، كنا هنسافر فتره يعني. على العموم اهي طولت وطلعت كلمته مظبوطه، لكن لو ارجع اعيد اللحظه دي او اليوم ده فمتهيألي ما مش هغير اي حاجه.